في لحظة وسط أفكار كتير في دماغي سألت نفسي سؤال بسيط: هو أنا أقدر أغير حياتي في أسبوع؟ كنت مش لاقي نفسي، تايه، بس كان في جوايا حاجة بتقولي كفاية كده. هتسألني طب ليه بايثون؟ ليه مش لغة تانية مثلا؟ هقولك معرفش. فكان لازم قبل ما نبدأ تعلم لغة بايثون نعرف يعني إيه برمجة أساسا. البرمجة هي مش مجرد كود، هي طريقة تفكير، هي إنك تبني حاجة من ولا حاجة، زي ما الفنان بيرسم أو الكاتب بيحكي حكاية بس إحنا بنحكيها للكمبيوتر. أنا كنت دايما حاسس إن أنا عايز أبدأ في البرمجة، بس كل ما أدخل ألاقي الدنيا معقدة، لغات كتير ومصطلحات غريبة وناس بتتكلم بسرعات مش بلحقها. وفي وسط الزحمة دي لقيت بايثون عشان كانت أول لغة حسيت إنها بتكلمني، بسيطة وواضحة ومفيهاش تعقيد، ما بتحاولش تبين إنها أذكى منك، بالعكس بتفتح لك الباب وبتقولك تعالى اتعلم خطوة بخطوة. حسيت إن بايثون مش لغة برمجة، دي بوابة لعالم تقدر تدخل فيه من غير ما تكون عبقري، تقدر تبني بيها حاجات حقيقية من أول مشاريع صغيرة لحد الذكاء الاصطناعي. ولما بدأت أتعلمها كنت كل يوم بحس إني قربت من حلمي خطوة، مش لأن بايثون سهل لكن لأنها كانت بتديني أمل إن حتى أنا اللي عمري ما كتبت كود ممكن أكون مبرمج. عارف، وأنا بتعلم بايثون فضلت أسأل نفسي سؤال: هي اللغة دي وصلت للمكانة دي إزاي بقت موجودة في كل مجال من الذكاء الاصطناعي لحد مواقع الويب؟ بدأت أدور ولقيت إن القصة مش بس قصة كود. سنة 1989 كان بيشتغل على مشروع بسيط شاب اسمه فان روسون، بس كان عنده حلم إنه يخلق لغة برمجة تكون واضحة وبسيطة وسهلة للناس العادية مش بس للخبراء، وسماها بايثون، مش على اسم تعبان زي ما انت فاكر، بس على اسم برنامج كوميدي كان بيحبه، هو اسمه مونتي بايثون. ومن أول نسخة في أوائل التسعينات لحد النهاردة بايثون كبرت وفضلت تتطور خطوة بخطوة، والناس بدأت تلاحظ إنها مختلفة، سهلة في الكتابة، سريعة في التنفيذ، واشتغلت على حاجات كتير من شغل شركات، تعليم في جامعة، لحد الذكاء الاصطناعي اللي بيشغل العربيات الذكية النهاردة. وبقيت أشوف شعار بايثون في كل حتة، جوجل، يوتيوب، ناسا، حتى انستجرام، كلهم بيستخدموها. ساعتها فهمت إن بايثون مش بس لغة، دي لغة واخدة مشوار طويل ولسه قدامها أكتر. ولما بدأت أتعلمها كنت بحس إني جزء من قصة كبيرة بدأت من سنين ولسه مستمر، ومين عارف يمكن في يوم من الأيام يبقى الكود اللي أنا كتبته جزء من فصل جديد في القصة دي. أول يوم بدأت أتعلم فيه كنت قاعد قدام الشاشة ومش عارف أبدأ منين بصراحة، حاسس إني داخل عالم جديد كل حاجة فيه غريب ومفيش حد ماسك إيدي، بس كنت واخد القرار خلاص مفيش رجوع. فتحت يوتيوب وأول كورس سمعته الراجل بيشرح حاجات بسيطة وأنا كنت بتعامل معاها كأنها ألغاز، كل كلمة جديدة كانت بتفتح لي باب، كل مثال بيخليني أفهم حاجة ما كانتش واضحة. كنت بقف في الفيديو كل شوية أرجع أعيد أكتب وأغلط، بس كنت مستمتع بصراحة. عارف إحساس إنك كنت أخيرا بتتحرك حتى لو بخطوات صغيرة، بس ماشي أنت بتتحرك. أول مرة كتبت كود واشتغل حسيت بحاجة غريبة، مش فرحة عادية، لا، أنا حسيت إني فهمت، كأنك تحط أول حجر في مبنى اللي أنت هتبنيه بإيدك. طبعا في حاجات ما كنتش بفهمها من أول مرة، كان بيجيلي إحساس بالغباء، بس كنت كل مرة بكمل، كنت بحس إني أقوى. كنتش بلعب، أنا كنت بتعلم لغة جديدة، بس مش لغة كلام، دي لغة بتكلم بيها مع الكمبيوتر وأخليه يسمعني ويفهمني. ومن اللحظة دي عرفت إني مش بسمع كورس وخلاص، أنا فعلا بدأت أغير حياتي. في اليوم التاني صحيت الصبح وكنت مش عارف أبدأ منين. فتحت الكمبيوتر بس دماغي كانت مليانة أسئلة: هو أنا قادر ولا الرحلة هتكون صعبة؟ الكسل حاول يسيطر عليا، بس حبيت أقول لنفسي لو وقفت دلوقتي مش هعرف أعيش مع نفسي تاني، فبدأت أكتب حتى لو أنا مش قادر. وفي اليوم التالت حسيت بنشوة صغيرة لما أول حاجة اشتغلت صح، كانت بسيطة بس بالنسبة لي كانت كبيرة جدا. شفت النتيجة على الشاشة وحسيت إني فعلا داخل عالم جديد، عالم يمكن هيبقى ليا في مكان لو كملت فيه. اليوم الرابع بدأت أتوه وسط تفاصيل كتير ما كنتش متخيلها، أكواد معقدة وأخطاء متكررة كتير جدا. مرة حسيت إن عاوز أسيب كل حاجة وأطلع، بس جوايا كان في صوت صغير بيقول خليك هتوصل.
بس في اليوم الخامس الضغط زاد، التعب كان واضح عليا وحسيت بالإحباط. قعدت لوحدي وبدأت أسأل نفسي ليه بعمل ده، ليه الموضوع أصعب من اللي كنت متوقعه. بس بعد شوية حسيت إن كل التعب ده مش هيضيع، وإن الإرادة اللي جوايا كانت أقوى شوية. في اليوم السادس خرجت أتمشى وحاولت أغير جو وأفكر في اللي حصل. كانت خطوة مهمة جدا. رجعت بنظرة جديدة، عرفت إن مش كل حاجة بتتعلم في ساعة، المهم إني ما استسلمش. حبيت أقول لنفسي أنت بتتحدى نفسك وده مش بسيط. في اليوم السابع واليوم الأخير من التحدي رجعت لللابتوب الكورس القديم، بس أنا مش نفس الشخص اللي بدأ الأسبوع. حسيت بفخر لما كتبت أول برنامج بسيط شغال من غير أي ايرورز. الوقت اللي ضاع ما كانش ضايع، ده كان استثمار في نفسي. رحلة لسه قدامي وأنا مستعد أكملها. في كل رحلة وفي كل تحدي بنبدأه أكيد بيبقى فيه عقبات، فخلينا في الجزء ده نتكلم عن العقبات اللي قابلتني عشان تبقى فاهم انت هتقابل ايه. في الأول كل حاجة كانت ماشية، كنت حاسس اني فاهم واقف على رجلي، بس فجأة الدنيا وقفت. الكود كان شغال قبل كده، فجأة ما بيطلع لي ايرور. مش ايرور واحد كمان، ده مجموعة ايرورز لا نهائية. قعدت قدامه ساعات، جربت كل حاجة، اقفل وافتح، ارجع الكورس، اكتب نفس السطر مليون مرة، بس مفيش، الكود بيرفض يشتغل. وانا بدأت اشك في نفسي ساعتها، وبدأت اقول لنفسي يمكن انا مش قدها، يمكن البرمجة مش ليا اصلا وبضيع وقت. وانا كنت فعلا حافة اني اصدق الصوت ده. قمت من على الكرسي، قعدت على الارض حاسس بخيبة، بتعب مش مفهوم، مش لاني مش ذكي، بس لان اول مرة في حياتي اتعامل مع حاجة مبتترجمش بالسهولة، متفهمش بالمزاج ومبتسامحش في الغلط. وحسيت اني وحيد ساعتها بصراحة. مفيش حد بيشوف الكود اللي انا كتبته، ومفيش حد بيطبطب عليا. بس في اللحظة دي وانا في قاع التعب كان قدامي اختيارين بس، يا اوقف يا اكمل وانا مش فاهم كل حاجة، بس واثق اني افهمها في يوم. وقلت لنفسي انا مكمل، مش عشان الكود بس عشان نفسي. العقبات دي مش نهاية، دي بوابة، وكل مرة بتمشي منها بتخرج شخص اقوى. بعد ما وصلت خلاص لحافة الانهيار، وبعد 3 أيام في نفس الكود ونفس الايرور، نفس الإحباط، رجعت للكورس، رجعت الفيديوهات تاني، قريت مقالات، سألت شات جي بي تي، وكلهم بيقولوا نفس الكلام، بس عقلي رافض يفهم. كنت قاعد في عز الليل والكل نايم، أنا والكمبيوتر بس. قربت أقفل وفعلا كنت همشي، بس في لحظة بصيت على الكود بعين تانية، وكأني أول مرة أشوفه. لقيت غلطة صغيرة، تفصيلة صغيرة بس، حرف واحد كان ناقص. عدلته ودوست رن والكود اشتغل. اللحظة دي لحظة انتصار. أنا مش غبي، أنا كنت بس محتاج أكمل. اللحظة دي علمتني حاجة مهمة جدا هستخدمها في حياتي كلها، مش في البرمجة بس. في أي مشكلة بتقابلك أحيانا الحل بيبقى قدامك، بس لازم توصل لنقطة معينة جواك عشان تشوفه. فمن وقتها بطلت استسلم بسرعة، لأني عرفت إن كل مشكلة وليها حل، وكل كود مش راضي يشتغل هو مجرد اختبار لصبري بس. النتيجة بعد أيام من التعب والمجهود والليالي الطويلة قدام الشاشة، لقيت نفسي لأول مرة بكتب كود كامل من غير ما أرجع للفيديو. مش بس كده، أنا كنت فاهم أنا بعمل إيه. الزرار اللي كنت بخاف أدوسه بقى سهل، الغلط اللي كان بيخليني أتوتر بقيت أقراه بكل هدوء وأعرف أحله. اليوم ده نفذت برنامج بسيط، حاجة صغيرة جدا، بس أنا اللي كتبتها من الأول للآخر. ولما اشتغل بصيت عليه ما كنتش مصدق إن ده شغلي بإيدي أنا. ما كانش أعظم كود في العالم، وما كانش فيه ذكاء اصطناعي ولا صواريخ بتحكم فيها، بس كان أنا أول مرة في حياتي أحس إني بنيت حاجة بإيديا من الصفر. وساعتها حسيت بحاجة عمري ما حسيتها قبل كده وأنا بتعلم البرمجة. الثقة إني لو كملت هعرف، الثقة إني لو تعبت هنجح، الثقة إني مش أقل من أي حد. كل التعب اللي فات، كل لحظة إحباط، كل سطر الكود مش فاهمه بقى ليه معنى. الرحلة لسه طويلة، بس النتيجة دي كانت أول طوبة في البنيان اللي نفسي أكمله. طبعا في أي تجربة زي ما ليها عقبات واتكلمنا عنها، أكيد ليها فوائد. الفوائد من التجربة دي إني اتعلمت إن البداية دايما مرعبة، بس أول خطوة مهما كانت بسيطة هي اللي بتكسر الرهبة.
اتعلمت ان الفشل مش النهاية، وان كل مرة تقع فيها دي مش علامة ضعف، دي علامة انك بتحاول بجد. اتعلمت ان الاستمرارية اقوى من الموهبة. انا ما كنتش افهم بسرعة، بس كنت برجع تاني واحاول واتعب، والمرة العاشرة كنت بفهم اكتر من المرة الاولى. اتعلمت ان العقل بيتفتح لما بتجبره ويشتغل، وان الراحة مش دايما حل. انك لما تخرج من الكومفورت زون بتكتشف ان قد ايه جواك طاقة انت ما كنتش تعرف انها موجودة. بس اكتر حاجة اتعلمتها هي اني قادر ابدأ من الصفر، قادر اكمل رغم التعب، قادر ابني حاجة بايديا. التجربة دي علمتني لغة، بس اهم من كده علمتني انا مين وليه لازم اكمل. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا بلايك وسبسكرايب للقناة. ولو وصلت معايا لحد هنا فحب اقولك انك من الاساطير حرفيا. فشكرا، اشوفكم الفيديو الجاي. سلام.